بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا الموضوع ديال اليوم كيدور كيفاش يمكننا نحتسبو المعاشة ديالنا، إما المعاش الكامل أو المعاش اللي غادي نتلقاو في إطار التقاعد النسبي. إذا قبل ما ندوزو لهاد العملية هادي خصنا بالتما نشيرو واحد المسألة، هو التغييرات اللي طرأت على نظام المعاشات ابتداء من يناير 2017. وبطبيعة الحال كي كتلاحظوا هو أنه تمت المراجعة للنسبة السنوية المعتمدة لاحتساب المعاش، وولات ابتداء من فاتح يناير 2.5، ولات 2% بدل 2.5%. هذا بالنسبة للتقاعد الكامل. أما بالنسبة للتقاعد النسبي فأصبحت تقريبا 1.5 بدل 2. وبطبيعة الحال ما عدا إذا كان الإنسان متوفر على 41 سنة في الانخراط في النظام، بمعنى أنه كيتمتع بجوج ديالو كاملة. النقطة الثانية تمثل تحديد الأجر المرجعي. والأجر اللي كنحددوه في المتوسط ديال العناصر ديال الأجرة اللي كناخدو خلال 96 شهر الأخيرة، أي 8 سنوات الأخيرة قبل ما نطلع للمعاش. ندوزو العملية الثانية هي احتساب المعاش. إذن ندخل للموقع ديال الوزارة، وزارة الإصلاح الإدارة والوظيفة العمومية، تحنا بالنافذة ديال وزارة الاقتصاد. إذن تنبحثو تنقلبو على مماثلة المعاش هي اللي كتهمنا. إذن نضغطو على مماثلة المعاش باش تنقلنا للصفحة الموالية. إذن بعد ما كنضغطو كتنبت لنا هاد النافذة هادي اللي خاصها صفحة الإدارة، وزارة الاقتصاد والمالية وإصلاح الإدارة. كنبحثو هي فين عندنا مماثلة المعاش، سواء كليكينا هنا ولا هنا كيدخلنا مباشرة للصفحة تاع احتساب المعاش ديالنا. إذن كي كتلاحظوا هي فين فتحت لنا الصفحة، وهنا خصنا نكون دقيقين في تحديد المعطيات اللي غادي نعطيوها باش تعطينا الأجرة دقيقة أيضا. إذن عندنا 3 ديال المراحل اللي خصنا بالثمن نتبعوها. فقط نحاول نتبعو مرحلة بمرحلة. العملية راه ماشي كتطلب منا شي هي الحالة العملية سهلة ماشي فيها شي صعوبة. نبداو بأول شي هو سبب الإحالة التقاعد، وهنا كنختارو اشنو هو السبب. واش أن تقاعد نسبي، واش انتهاء السن القانونية واحد السن ديال التقاعد، واش مثلا الوفاة، واش العزل إلى غير ذلك. نجي مثلا حد السن، حنا مثلا نختار واحد السن. ننتظرو عملية التحميل باش ندوزو للمرحلة الموالية. وهنا كنحددو تاريخ الإزدياد، وكيقول لكم خصنا تكون المعطيات لنا دقيقة جدا. ننتظرو عملية التحديد. تاريخ التوظيف والآخر يجب أن يكون دقيقا. إذن 82 89 هو تاريخ ديال التوظيف. إذا ندوزو للمرحلة الموالية، هي تاريخ الحديث من الأسلاك أو حدث السن. إذا هنا الحدث حيث هنا هو حالة الموظف القضية النظام الأساسي. وبطبيعة الحال هل تم تمديد حد سنكم إلى ما تم السنة الدراسية؟ نعم. هل تم تعيينكم كسفير؟ هذه بطبيعة الحال لا. وهنا نعم. إذا سنة تمديد حد السن هي 0. تاريخ الحد من الأسلاك، إذا غادي يكون تاريخ الحد من الأسلاك هو إذا هنا بطبيعة الحال باحتساب 63 سنة بدل 60 سنة اللي كانت سابقا، اللي هي 31/8/2023. إذن هذا هو فاش خصنا تنتهي
السير القانونية ديالي بطبيعة الحال في العمل. نجيو للوضعية الإدارية عند التقاعد. هنا كنشوف واش من صنف، نختار مثلا واحد الصنف من الأصناف، هو صنف الوظيفة. إذا جاني الوظيفة ديال وزارة التربية الوطنية والتعليم. كاين أصناف أخرى كتظهرنا مثلا في حالتي مثلا كنكون درت سابقا أنه في القضاء ولا في الأمن أو غير ذلك. ثم الهيئة، اختار الهيئة، هيئة التدريس، ثم نختار السلك أو الإطار. إذن ثانوي، ثم عندنا الدرجة اللي أنا الآن فيها، الدرجة الممتازة، ثم الرتبة والرقم الاستعدادي. وهنا كيقول لكم هاد المعطيات خاصنا بالتما تكون حصلت عليها باش تدخلها تكون كلها معطيات صحيحة. إذن هو 812. إذن كتلاحظوا المعطيات التعريفية ديال قائمة تخصص التحديث الذي تم اختياره آنذاك. أنا إلا بغينا نشوفو نزيدو واحد المزيد من المعلومات باش نعرفو شنو، تندخلو على هاد العنوان هادي. عندنا الخدمات. واش الخدمات إذن كطلب منا جوج ديال الأمور، واش نزلت الخدمة المدنية ولا الخدمة العسكرية. إلا كنتي نزلتي الخدمة المدنية العسكرية كدير نعم، وكتحددها في 24 شهر، أي مدة الخدمة هي 24 شهر. نجي في حالتنا إلا كنتي أديتي الخدمة المدنية في حين كنتي أديتي الخدمة العسكرية كدير نعم، وكدير في أنها مدة الخدمة المدنية ما كتجاوز 18 شهر. إذن هذا بالنسبة اللي دارو الخدمة المدنية. ما أديتش الخدمة المدنية في الحال ما كتشير لها نهائيا. حالة انقطاع العمل، هذا في حالتنا مثلا إلا كان الإنسان انقطع العمل بسبب أسباب الاستدعاء، مرض مثلا طويل الأمد إلى غير ذلك، أو العزل لواحد الفترة معينة. وهنا بطبيعة الحال ملي كتكون عندي هاد المعطيات كنكليك على الجديدات، ما عنديش ما كنكليك عليها، ما كنوصلهاش. إذن تندوزو الآن التعوضية والتعويضات العائلية. عندنا أش من تعويضية. التعويضية شحنا كنتسميو هي حنا عندنا التعويضية العامة للموظفين، عندنا التعويضية العامة للتربية الوطنية. كاين مجموعة أخرى ديال التعويضيات على حسب الوظيفة اللي أنا فيها بطبيعة الحال. كاين الصندوق الوطني، كاين التعويضيات ديال قوة المساعدة إلى غير ذلك. ثم متزوج إذا هنا كدير الحالة العائلية، نعم أم لا. هاد الأطفال اثنان، إذا كدير ديال الأطفال اللي عندك باش ندوز للمرحلة. إذا هنا تنكون هنا المرحلة الأولى باش ندوز للمرحلة الثانية، وتنكليكيو على التالي. إلى الآن نمر للمرحلة الثانية وكتهم بالأجر المرجعي. بعد ما تكلفنا بإعطاء المواعيد الأساسية. بالنسبة للأجر المرجعي هنا كتلاحظوا أن الفصل تيشير رقم 12 مقرر من القانون 011/71 على أن الأجر المعاش يحتسب في هذا الظرف هذا ديال 96 شهر. إذا تاريخ النفوذ اللي هو تيبدا من 31/8/2015 إلى غاية 2023، أي 8 سنوات. إذا نبداو نوضعو هنايا تاريخ النفوذ، تاريخ الوضعية 2015 أغسطس 31. هنا كتبقى تجينا المعلومات اللي كنا سجلناها سابقا، المواضيع الأساسية ديالنا، الصنف اللي هي السلك، الدرجة لغير ذلك، هيئة التدريس، إطار، الرقم الاستعدادي. كنجيو كنكليكيو على الوظيفة إلى القائمة. هاهي فين تحدثنا 96 شهر، أي من 31/8/2015 إلى 31/8/2023. مدة الخدمة غتكون 96 شهر. الرقم الاستعدادي 812/04. ندوزو
الآن المرحلة الثالثة بعد ما قمنا بالمرحلة الثانية. إذن التالي إذن تيخرج هذا التحذير هذا تيقول لي يتم الاحتساب المعاش على المعطيات التي قمتم بإدخالها. هل أنتم متأكدين من صحة المعطيات؟ نكتب نعم، لأننا متيقنين من جميع المعطيات اللي حطينا. إذن هنا غادي تعطينا الصفحة النهائية واللي كتخص المرحلة الثالثة، اللي هي النتيجة اللي غادي يظهر لنا فيها المنهج ديالنا. إذا هي المعطيات الأساسية اللي دخلنا سابقا، حد السن، تاريخ الازدياد كذا إلى غير ذلك، تاريخ التوظيف، تاريخ الحذف من الأسلاك، سنة الخدمة إلى غير ذلك. ثم هنا الوضعيات الاقتطاعات الشهرية، مساهمة التعدد الشهري إلى غير ذلك مكتهمناش. ثم الضريبة أيضا، الضريبة عن الدخل المفروضة. ثم نتيجة المعاش هي اللي كتهمنا في الأخير. ها هي أن المعاش الخاص الخاضع للضريبة اللي هو كيتمثل في هذا المبلغ، المعاش الصافي الخاضع للضريبة هو هذا المبلغ، ثم المعاش الصافي اللي غادي يتمتع به الشخص الحالي مثلا في إطار هذه التجربة هذه هو هذا هو الصافي الشهري. وهكذا نكونو انهينا الموضوع ديالنا، ونتمنى تسجلوا في القناة بكثرة مع إدخال لايك، وإلى اللقاء إن شاء الله في حلقة قادمة.